الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، فيا عباد الله، نحن في شهر ذي القعدة، ولقد حان موسم الحج، وكم من السعداء الذين يشدون الرحال إلى بلاد الحرمين الشريفين ويزورون أمكنة عظيمة وبقاع كريمة، المسجد النبوي ومسجد الحرام والروضة الشريفة الميمونة. فطوبى لهؤلاء السعداء الذين يزورون، وخاصة في هذه السنة، وينظرون هذه الأماكن العظيمة. يسأل بعض الناس: هل لنا أن ننوي لزيارة قبر سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم أم لا؟ فما هي الفضائل التي وردت في الأحاديث الصحيحة بصدد زيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم؟ فأقول: يا أخي الزائر، لو أكرمت بهذه النعمة العظيمة وأسعدت بسعادة الجليلة، فجدير بك أن تنوي زيارة قبر سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم، لأن زيارة قبر نبينا صلى الله عليه وسلم من أعظم القربات وأهم المثوبات وأنجح لنيل الدرجات، لأن عقيدتنا أن قبر النبي صلى الله عليه وسلم والرحبة المنيفة والبقعة العظيمة التي ضم أعضاء النبي عليه الصلاة والسلام أفضل حتى من العرش والكرسي والكعبة. فلذا حري بك أن تنوي وقت الارتحال لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم. ونرى كثيرا في كتب الأحاديث الفضائل التي ورد في زيارة قبر النبي عليه الصلاة والسلام، كما رواه الإمام البيهقي رحمه الله في كتابه شعب الإيمان عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: من زار قبري وجبت له شفاعتي. وحديث آخر قال النبي صلى الله عليه وسلم: من حج فزارني بعد وفاتي فكأنما زارني في حياتي. وكذلك وعد النبي صلى الله عليه وسلم الرجل الذي حج أو اعتمر لكن ما زار قبر النبي صلى الله عليه وسلم، فوعد النبي عليه الصلاة والسلام بهذه الألفاظ فقال: من حج فلم يزرني فقد جفاني. تخيل يا أخي الزائر إلى هذه الوعيد، إلى هذا الحد، أن النبي صلى الله عليه وسلم سخط وغضب الرجل الذي ذهب إلى الحج أو العمرة لكن ما ذهب إلى زيارة قبره صلى الله عليه وسلم. فنسأل الله تعالى أن يوفقنا لزيارة قبر النبي صلى الله عليه وسلم، ونسأل الله تعالى أن يرزقنا حسن الأدب بجواره وبجناب النبي صلى الله عليه وسلم.